لنتعاون جميعا ونقدم يد المساعدة لهؤلاء البسطاء ولو بكلمة طيبة. في الليل 4 تاع الصباح جيت حندور ما قدرتش ندور، لقيت روحي حابس، حبسوا رجليا لتحت، ما ولا عندي احساس، حبس كلش. عام وانا نشوف في وليدي 30 سنة في عمره صغير، ما تمتع بزواجه، ما تمتع بوليده، ما تمتع بحتى حاجة. هو يتعذب، انا نتعذب، والمراة تاعو تعذب صغيرة. ووظيفتي لا وبراتبي الشهري لا يتعدى 1200، لا أستطيع أن أقدم معيشة أولادي أو علاجي. Non, c'est pas facile، c'est pas facile. كي تشوف وليدك هكذا يتألم يتأثر et tout، و c'est pas facile، c'est pas facile bien sûr. Donc ملي فقت وليدي راه مريض، donc هذاك الحرقة، ديك الحرقة ما نقدرش نديباسيها، impossible. كل ما نشوف فيه des fois surtout كي يكون هكذا في المريض ولا j'évite ما نخزرش في وجهه، parce que كي نشوف وجهه هكذاك مصفار تقولي بعد الشر جاتو الموت.